السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هبدأ في شرح الميكانيكال فنتيليتور. أنا مش هسيب حاجة يا شباب في جهاز التنفس الصناعي إلا لما أحاول أفهمها لك بإذن الله، فحاول تركز معايا. في البداية كده هنقارن بين التايبس أوف فنتيليتور. عندنا نيجاتيف بريشر فنتيليتور وبوزيتيف بريشر فنتيليتور. هبدأ بأول حاجة النيجاتيف بريشر فنتيليتور، التنفس عن طريق الضغط السلبي. حضرتك بتقول إيه؟ تنفس عن طريق الضغط السلبي إزاي يعني؟ ركز يا بطل. نتفق على حاجة ان الجهاز ده انت مش هتشوفه ولا هتقابله، بس لازم تاخد فكرة عنه علشان تفهم يعني ايه نيجاتيف بريشر فنتيليتور. الفكرة هنا ان العيان بيدخل جوه الكبسولة او المستطيل اللي واضح قدام حضرتك ده، والجزء اللي بيكون باين منه راسه، وبعدين بنقفل عليه كويس جدا جدا علشان ما يحصلش اي تسريب. لو حضرتك ركزت في اخر الكبسولة حاجة كده زي المكبس، المكبس ده لما بيتحرك بيعمل الضغط السلبي اللي بيسمح بدخول الهواء وخروج الهواء من الرئة. وخلي بالك المكبس ده مرتبط بموتور علشان مثلا لو الكهرباء فصلت نقدر ان احنا نشتغل مانوال. جميل جميل. قلنا مش هتشوفه ولا هتقابله. اللي هتشوفه اللي هو البوزيتيف بريشر فنتيليتور، التنفس عن طريق الضغط الايجابي سواء تاتش او زراير. وهجيب لك صور وهعرفك التوصيلات وهعرفك المودات، ومش هسيب حاجه زي ما قلت لك الا لما افهمها لك، بس دي اساسيات كده في البدايه لازم تعرفها. بتقول ايه بوزيتيف بريشر فنتيليتور؟ يعني انا هنا بستخدم ضغط ايجابي علشان ادخل الاكسجين والهواء داخل الرئه. طيب، في عندي بقى يا شباب التكنيكس ديت من الاساسيات اللي انت لازم تكون فاهمها في الفنتيليشن. اول تكنيكس معانا نون انفيزيف، من اسمه نون انفيزيف يعني حاجه غير اختراقيه. بالبلدي انا هنا مش بحتاج ان انا اتيب الحاله. يعني ايه اتيب الحاله؟ يعني اركب لها مثلا انبوبه حنجريه او اعمل له تراكيستومي اللي هو الشق الحنجري، والصور واضحه قدام حضرتك. طيب، النون انفيزيف ديت يا شباب زي مشهور جدا اللي هو جهاز اسمه الفيس ماسك، او بتشوفه كده في المستشفيات البيشنت يكون نايم وفي ماسك كده متثبت على الوجه بتاعه. فالماسك ده حاجه ايه غير اختراقيه، نون انفيزيف، واضحه قدام حضرتك في الصوره. طيب، في البدايه هنتعرف على بعض الترمينولوجي ان ميكانيكال فنتيليشن. بنسمع كتير عن فوليوم كنترول، لا بريشر سايكلد، لا تايم ليميتد. يعني ايه كنترول ويعني ايه سايكلد ويعني ايه ليميتد؟ سايكلد يا شباب معناها نهايه الانسبيريشن وبدايه الاكسبيريشن. الكلمه اللي بتلخبط بقى ناس كتير وفي ناس كتير مش فاهماها. الكنترول يعني ايه كنترول؟ تسمع يقول لك بريشر كنترول، تسمع يقول لك فوليوم كنترول. هبدا باول حاجه الفوليوم كنترول اللي هو التهويه بالحجم، او تعريف اخر the function او the purpose of mechanical ventilation is to deliver الفوليوم. طيب، بريشر كنترول التهويه بالضغط، تعريف اخر the function او the purpose of mechanical ventilation is to deliver البريشر. جميل جميل. بنسمع كمان عن مصطلح التريجر. يعني ايه تريجر؟ تريجر معناها initiation of inspiration. لو البيشنت اللي هو اللي بدأ النفس نقول عليه بيشنت تريجر، لو الماشين هي اللي بدأت النفس بنقول عليها ماشين تريجر. كلام سهل جدا. طيب، هبدأ بأول حاجة الفوليوم كنترول. هنا عايزك تعرف ان في ثابت وفي متغير. الجدول اللي قدام حضرتك ده اللي هو هبدأ بالفوليوم. قلت لك الفوليوم عندي حاجة اسمها ثابت ومتغير. ايه الثابت؟ بقول لك فوليوم، يبقى الثابت اللي معايا اللي هو التايدال فوليوم، كمية الهواء اللي حضرتك مدخلها او مثبتها على الجهاز ان تدخل للرئة في كل نفس. جميل. طب ايه بقى اللي هيتغير؟ اللي هيتغير معانا يا شباب اللي هو البي اي بي، بيك انسبيراتوري بريشر. يعني ايه بي اي بي؟ الضغط اللازم علشان ادخل كميه الهواء اللي انا محددها او اللي انا كاتبها على الجهاز دي للرئه. جميل جميل. وبالتالي الفنت هيشتغل ويدخل كميه الهواء دي للرئه مهما كان في مقاومه او مهما كان في حاجه اي ريزيستنت هتقابله، الفنت هيضاد المقاومه دي وهيدخل لك الكميه دي للرئه. بس مش عايزك تفرح لان دي مش حاجه حلوه او مش حاجه كويسه، لان انت بتدخل البيشنت في لانج انجري. لذلك في النيونيت او في الحضانات تلاقوهم مش بيعاملوا الاطفال بلغه الفوليوم، لا تلاقوهم بيعاملوهم بلغه البريشر. تاني حاجة بريشر كنترول، قلت لك معناها التهوية بالضغط. عندي ثابت وعندي متغير. ايه الثابت؟ بقول لك تهوية بالضغط، يبقى الثابت البي اي بي، بيك انسبيراتوري بريشر،
معناه الضغط اللازم علشان ادخل كمية الهواء للرئة في كل نفس. طيب ايه اللي هيتغير معايا؟ اللي هيتغير معايا التايدال فوليوم، كمية الهواء اللي هتدخل للرئة في كل نفس. كلام سهل جدا. نبدأ نتكلم عن المودز. مش انا قلت لك انا عندي تو بريد كاتيجوريز، بريشر كنترول وفوليوم كنترول؟ هبدأ اتكلم عن المود اللي هي تبع الفوليوم كنترول، التهوية بالحجم. اول مود معانا كنترول مانداتوري فنتيليشن، سي ام في. اللي عايزك تعرفه عن المود ده ان هنا العيان ما بيعملش اي حاجة. العيان هنا باشا الماشين هي اللي متكفلة بالعيان. بس خلي بالك المود ده مش مفضل، لان بالبلدي العيان بيريح على الفنت. بنشوفه في حالات ايه؟ بنشوف في حالات السيرفايكال كورد انجري، كوادري هيميباريسيس. شوف كده الرسمه او الجراف تلاقي فيكسد ريت. تاني مود معانا اسيستد كنترول فنتيليشن. عايزك تركز وتفصص الكلمه. اسيستد يعني مساعد، كنترول يعني متحكم. ينفع نساعد حد ما بيعملش حاجه؟ لا، مش هينفع. طيب هنا البيشنت ابتدى ياخد نفسه بس ما قدرش يكمل نفسه للنهايه، عنده مثلا ضعف في عضلات التنفس، ريسبيراتوري ماسل فيها مشكله، فمش قادر يكمل نفسه للنهايه. فالفنت هيساعده ان هو يكمل النفس. لو حضرتك ركزت في الجراف موضح كل حاجه. طيب افرض العيان ما قدرش ياخد نفسه، نسيبه؟ لا مش هنسيبه. بص كده اسيستد كنترول فنتيليشن، حط كده ايدك على كلمه اسيستد. جميل، حطيت ايدك، المود اوتوماتيك اتحول لكنترول فنتيليشن. فالفنت هنا هيبدا ان هو يديله النفس. فافرض ما قدرش ياخد نفسه، هنسيبه يموت يعني؟ لا مش هنسيبه. طيب هنا لو ركزت في الجراف يا بطل، اللاين اللي قدام حضرتك ده في جزء تحت نازل كده. الحته اللي نازل تحت دي هو ده النفس بتاع المريض. ابتدى ان هو ياخد نفس، ابتدى ان هو يعمل تريجر بس ما قدرش يكمله للنهايه، حوالي ربع او نص نفس. فالفنت ايه؟ فالفنت ساعده ان هو يكمل النفس للنهايه. فيظهر لك بقى مصطلح التريجر. يقول لك لو البيشنت هو اللي بدأ النفس نقول عليه بيشنت تريجر، لو الماشين هي اللي بدأت النفس نقول عليه ماشين تريجر. ده المصطلح اللي حضرتك هتسمعه. تالت مود معانا اللي تبع الفوليوم كنترول، سينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، الاس اي ام في. انا عارف ان انت اتخضيت من الكلمه، لا مش عايزك تخض ولا حاجه، الكلام سهل جدا. سينكرونايزد معناها متزامن. روح الاس اي ام في ان اول بريس از تريجرد باي بيشنت. علشان تفهم المود ده بلغه سهله هنقسمه لجزئين، سبونتينوس بريس وفنتيليتور بريس. سبونتينوس بريس يعني البيشنت هنا بياخد نفسه بشكل تلقائي، الفنت قاعد يتفرج عليه. طالما البيشنت بياخد نفسه بشكل تلقائي اوكي. طيب ما قدرش ياخد النفس، الفنت بيتدخل وبيعطيله النفس بشكل كامل زي ما واضح قدام حضرتك في الجرافه. البيشنت بياخد سبونتينوس بريس، جميل، ما قدرش ياخد نفس، الفنت بيتدخل وبيعطيله النفس. احنا كده خلصنا يا شباب المودز اللي هي تبع الفوليوم كنترول. نبدأ بالمودز اللي هي تبع البريشر كنترول، التهوية بالضغط. واول مود معانا في البريشر كنترول بريشر سبورت فنتيليشن. تعال ناخد الكلمة كده ونفصصها. سبورت معناها هيساعد، الفنت هيساعد المريض في ايه؟ هيساعده ان هو ياخد نفسه. البيشنت اللي معاه ده مش قادر ياخد نفسه بسهولة، بياخد نفسه بصعوبة، يعني الانسبيريشن بيتنفس بصعوبة. فالمود ده هيساعده ان هو ياخد النفس بكل سهوله. خلي بالك كمان بيحسن عمليه الفنتيليشن، عمليه التهويه، وبيخلي هنا العيان يحس بالراحه. من مميزات المود ده يا شباب كمان لو لاحظت كده، لما هتنزل تشتغل هتلاقيهم بيطعموا المودات التانية بالمود ده. يعني مثلا تلاقي اس اي ام في بلس بريشر سبورت، بيطعموا بالمودات التانية. مميزاته كمان ان هنا المريض هو اللي بيتحكم في التايدال فوليوم، هو اللي بيتحكم في الريسبيراتوري ريت. بس خلي بالك في عيب هيظهر، لان عيبه ان عايز بيشنت يقدر ياخد نفسه، يعني عايز بيشنت يقدر يعمل سبونتينوس بريز، عايز عيان بيعرف ياخد النفس لوحده. ما ينفعش اجيب عيان مش قادر ياخد نفسه واحطه على المود ده. جميل جميل. ودي الرسمه يا شباب عشان لما تجيلك في الامتحان تبقى عارف شكلها. تاني حاجة معانا في البريشر كنترول السيبان، كونتينوس بوزيتيف ايرواي بريشر. يعني ايه؟ عبارة عن ضغط ايجابي مستمر في الحويصلات الهوائية اثناء الشهيق واثناء الزفير، علشان الحويصلات الهوائية ما يحصلهاش كولابس. بالبلدي بيزود حجم الهواء المتبقي في الالفولاي او في الرئة بعد خروج النفس، عشان الالفولاي دي ما يحصلهاش كولابس. جميل جميل.
طيب انا بقول لك ضغط ايجابي مستمر على الاير واي، حته ان هو ضغط ايجابي مستمر فيحافظ لك ان مجرى الهواء طول الوقت ايه اوبن مفتوح، فالحته دي بتحسن الاكسجينيشن، بتحسن كمان عمليه تبادل الغازات، مهمه جدا. طيب احنا انهي بيشنت بنوصلهم على المود ده؟ حالات السليب ابنيا وكورونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. سليب ابنيا يعني ايه؟ ان بيحصل ابنيا اثناء السليبنج. طب بنحط البيشنت عليه على المود ده ازاي؟ اما بطريقه انفيزيف او طريقه نون انفيزيف. النون انفيزيف اللي انا اتكلمت عليها في اول الفيديو خالص، ان هي النون انفيزيف طريقه غير اختراقيه زي الماسك اللي هو ماسك سيباب. اما انفيزيف طريقه اختراقيه زي التراكيستومي و اللي هو الاندوتراكيال تيوب، الشق الحنجري والانبوبه الحنجريه. مهمه جدا ولازم تخلي بالك من الكلام ده علشان بيجي في الامتحان. طيب بص كده على الجراف او الرسمه اللي قدام حضرتك دي، بتيجي برضك في حته مهمه بقى، اللي هي في رقم كده بنظبطه عليه من 5 ل 10 سنتيمتر ووتر، بس الرقم ده بيتظبط على حسب اللانج كومبلاينس، على حسب كفاءة الرئة، لأن بعد شوية هتكلم لك عن حاجة اسمها adjunct مود اللي هو البيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.